صباح الفل على كل محب طيور الزينة في العالم كله. النهارده أول فيديو لنا مع بعض. النهارده بقى أنا هوريكم خلطة. الخلطة دي جميلة أوي. عبارة عن إيه؟ أو فوائد الخلطة دي إيه؟ أول حاجة مليانة فيتامينات. تاني حاجة بتساعد الطيور عندك لو كان الطير عندي أو طيور الزينة اللي عندك ما بتبيضش بيض كتير، او البيض بتاعها قليل، او البيض ضعيف، او يعني الفرخ الصغير بيطلع البيضه تعبان او حجمه ضئيل صغير مثلا. لا، الخلطه دي بتزود عدد البيض، فيها فيتامينات، فيها منشطات، فيها كل حاجه تفيد العصافير، وهي سهله قوي وبسيطه قوي. هي عباره عن دول بيضتين مسلوقين. هنبداوا بس اول حاجه مع بعض ان احنا ايه، هنبكرهم كويس. خلطه سهله قوي وبسيطه قوي مش مكلفه. ورجعنا لكم دلوقتي اهو بعد ما بشرنا البيض. لازم البيض يكون مبشور على قد ما تقدر، ولو يستحسن لو في مبشره اللي هي بتاعت المبشره العاديه اللي موجوده في اي بيت ديت وتبشر بيها هيكون افضل بكتير. وبعدين الموضوع كله يعني هو مش مكلف، هما بيضتين. وجيب بقسماط بقى اللي هو البقسماط البودر المطحون اهو ده، بقسماط عادي مطحون، بس ما تحطش غير على حسب الطير اللي عندك، الكميه على حسب الطير اللي عندك. انا مثلا دول بيضتين فاحط عليهم مقدار ايه، معلقتين كبار بتوع اكل بس، معلقتين. وهبدا ايه، اعمل الخليط ده كله في بعض تاني اهو اهو. انت على حسب الطير اللي عندك في البيت هتعمل المكونات دي. يعني لو عندك عصفورتين 4 عصافير مثلا، هي بيضه واحده كفايه ومعلقه بقسماط بس من ده بودر، والموضوع مش مكلف. باكل البقسماط دوت عند اي عطار هتلاقيه، وادي اسمه اهو، عامل 25 جنيه، والبتين عاملين 10 جنيه. يعني الموضوع كله مش مكلف، اي حد يقدر يجيبه. وبعدين اللي بياكل بقسماط بيقعد معاك مده على حسب استخدامك، لان انت اصلا المكونات دي بتديها للعصفور مرتين في الاسبوع بس مش اكتر، مرتين في الاسبوع بس مش اكتر من كده خالص. خليكم معانا وهنرجع لكم تاني. دلوقتي احنا خلصنا الوجبه اللي احنا المفروض هنعملها، ده بيبقى شكلها في النهايه اهو. هنبداوا بقى ايه، نوزعوها على الاكلات بقى. حاول بس ان انت ما تكترش، لان العصفور اصلا المفروض لما تيجي تحط له الوجبه دي تكون مجوعه، يعني تكون شايل الاكل من قدام منه، بحيث انك تحط له الوجبه ياكل على طول ما يستناش. وما تحطش كتير، حط مقدار ايه، معلقتين بس مش اكتر من كده، لان هي الوجبه دي بتقفل الشهيه عند العصفور بسرعه، يعني هو بياكلش منها كتير. ولو في اي حد عايز يستفسر عن اي حاجه في العصافير، العصفور عنده تعبان، واخد برد، واخد اي حاجه، ممكن يكتب لي في التعليقات وانا هرد عليه، هجاوبه يعني على اي حاجه. والعلاج برضو سهل، العلاج بتاع العصفور هتلاقيه في البيت اللي انت قاعد فيه، مش هتروح لا هنا ولا هنا. في ناس اصلك بيقعدوا يقول لك ايه، ادويه ومش ادويه، مع ان العلاج الطبيعي للعصافير او للطير عامه لطيور الزينه احسن بكتير من الادويه. ودلوقتي هنبدأ بقى ايه، نحط الوجبه بتاعت العصافير اللي احنا عملناها مع بعض. انا كان عندي عصفوره، هي دي من ضمن العصافير ما كانتش بتجيب غير بيضه واحده، وكانت دايما البيضه تطلع ما فيهاش كسره، ما فيهاش فرخه فاضيه. من بعد الوجبه اللي احنا عملناها دي مع بعض، بسم الله ما شاء الله، كله بس يقول بسم الله ما شاء الله. ولسه كمان عليها بيض كمان. متنسوش بقى لايك وشير، واللي محتاج يعرف او يستفسر عن اي حاجه يبعت لي. سلام.